حاجة مليحة parce que مع هذا الكوفيد وكامل شغل الناس قلقت، ضغط الخاطر، ما كاش وين تروحي، وماذا بينا شغل يديروا عفايس كيما هادو، كيما la plage، كيما تكون حاجة bien باش نكونوا à l'aise. غير نساء نحب انا المترو، لو كان نساء يسوقوه ماشي غير الاخر، حتى المترو حتى تراموان، سمعتي؟ ماذا بيا نساء هما كلش. هذه مليحة، هذه مليحة كل العباد. حنا تاني ماذا بينا الكبار هادو نحبوا حاجة يعني تكون مستورة، غير نساء رجال ما كاش، لا دراري لا نساء، كما قلتي نساء هما مع بناتهم مع ولادهم. هي حاجة مليحة كي تجي تشوفي، parce que علاش الانسان يلقى راحته، بلايص اللي يريح فيهم، حاجة غير pour les femmes، ما كاش بزاف فيها ال mixte الخلاط، هي حاجة مليحة. داروا حاجة مليحة، هذه حاجة نحبوها، ماذا بينا وين نروحوا ما نلقاوش مخلطه، نحبوا نساء وحدهم رجال وحدهم، واللي يكونوا la famille هكذا بيناتهم normal.